بسم الله الرحمن الرحيم. لا زلنا مع فوائد الزعتر. التدليك بزيت الزعتر. يصنع زيت الزعتر بعدة طرق، أيسرها يعني أسهلها أن يطحن يعني الزعتر ويطبخ في زيت زيتون أو زيت سمسم ثم يصفى ويستعمل. هذه أسهل طريقة، وهناك طرق أخرى منها مثلا هذه الطريقة التي أمامكم. أو ما يسمى بطريقة التكثيف. طريقة التكثيف. وأهم استعمالات زيت الزعتر وأهم استعمالاته علاج أمراض الروماتيزم تدليكا والأمراض الجلدية، ويستخدم الزيت كشراب لعلاج بعض الأمراض. كشراب يعني ملعقة صغيرة. الزعتر يقوي المناعة المكتسبة، يقوي المناعة من الله سبحانه وتعالى، لأن الدواء سبب من الأسباب، الشافي هو الله. إذا الخلطة كالتالي: الزعتر أو الوصفة: الزعتر، حبة البركة يعني الشانوج، الحبة السوداء المعروفة، قشر الرمان، زهر الرمان، زهر الرمان هو الجيل النار، سنامكي، الزنجبيل، غذاء الملكات، عسل جبلي أو عسل النحل طبيعي، مجموعة في مركب يؤكل منه، يقوي المناعة ويكافح مرض الإيدز يعني السيدا، مع اشتراط التوبة لمن عصى، وذلك بكثرة الاستغفار. بالنسبة للسنام كي بحثوا عليه في الانترنت راه معروف. أما مقادير تلك التركيبة التي ذكرناها، التركيبة العجيبة المجربة، فهي كالآتي: أولا العسل 3 كيلو، 3 كيلوغرام يعني 3000 غرام، يعني إناء كبير من العسل 3 كيلو. يضاف إليهم 300 غرام غذاء ملكات، ثانيا من كل عشب ذكرناه سابقا فقط 50 غراما، ويطحن العشب جيدا. تعجن الأعشاب في العسل، في 3 كيلو عسل، ويؤخذ منه فنجان صباحا ومساء، مع كثرة تناول الثوم والخضروات والفواكه، ولا ننسى كثرة ذكر الله الشافي وحده. إذا العسل 3 كيلوغرام، 3 كيلو، يضاف إليهم 300 غرام غذاء ملكات، ومن كل عشب 50 غراما، يعني الزعتر 50 غراما، حبة البركة 50 غراما، قشر الرمان 50 غراما، زهر الرمان 50 غراما، السنامكي 50 غراما، الزنجبيل 50 غراما. أما العسل 3000 غرام يعني 3 كيلوغرام. تعجن الأعشاب في العسل، ويؤخذ منه فنجان صباحا ومساء، مع كثرة تناول الثوم والخضروات والفواكه، ولا ننسى كثرة ذكر الله الشافي وحده. هذا، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله.